Hello hello الشباب، welcome to another video. كيف شفتي في ال miniature اولا العنوان، موضوع راه باين، كيفاش نخلي الوجه ديالي clean وجداب. هاد الحاجة اللي بزاف ديال الشباب خلق ليهم واحد المشكل، ولكن انا غنعطيك خمسة ديال الطرق ديرهم الا بغيتي تحيد هاد ال plan. واول حاجة غندويو عليها قبل ما ندخلو في هاد الخمسة ديال الخطوات اللي هي العقل الباطني ديالك. غتقول لي كيفاش، شنو دخل هاد العقل الباطني في هادشي؟ غنقول لك الا كنتي تايق في راسك وكتامن براسك انك كتبان زوين وفي صوره زوينة، فراه automatiquement غتبان زوين. ولا كنتي كتامن وكتقول باللي راك خايب، فراك كتبان خايب. so حاول تثق في راسك وتبع معايا هاد الخطوات اللي غادي نقول لك وغادي تكون ناضي. للتذكير، اللي مازال ما تفرج في هاد la vidéo، راه دويت فيها على بزاف ديال الحوايج، نخليها لكم في ال description، دوزو تفرج تما. ايوا دابا سير جيب ليه شي قهوة كما العادة ولا اتاي واسمع لي مزيان شنو غادي نقول لك. انا الدراري ما جيتش في هاد la vidéo باش نقول لك دير هاد هنا ولا هاد ال pommade للوجه ديالك ولا مسح وجهك بهادي ولا داكشي ماشي ديالنا الشباب، حنا رجال. ما علينا. الخطوة الاولى، بدا كتصلي. راه الشباب الا كنتي كتصلي ومقاد علاقتك مع الله عز وجل، فكن على يقين ما غتفيقش براسك حتى تولي تشوف النور في الوجه ديالك. الخطوة الثانية اللي هي شرب الماء. واحد الحاجة اللي كتهملوها بزاف، راه ما يمكنش تكون خدام قدام PC او لا تليفون وما حاطش حدا قرعه ديال الماء، حيت الماء الشباب راه كيساعد في تحسين البشرة ديالك، وخصوصا دابا حيت الصيف، راه الشباب ضروري تكون عندكم هاد ال mindset. الخطوة الثالثة واللي هي قد نعاسك. هاد ال plan راه غيحيد عليك بزاف ديال الحوايج واللي بسبابو هادوك les cernes واللي كيخليو الوجه ديالك يبان خايب. فحاول تقد النعاس ديالك، ماشي غير على قبل الوجه ديالك او لا شي حاجة، وانما على قبل الصحة ديالك اللي هي كلشي. الخطوة الرابعة واللي هي ال healthy food، راه تكلمت عليها في الفيديو اللي فات. راه ضروري تاكل ماكله صحية، حيت المأكولات الغير صحية الشباب كيضروا في الصحة ديالنا وغير كيزيدوا لك في الوزن ديالك، فحاول تقدم ماكله صحية. الخطوة الخامسة واللي هي ال sport، حيت الدراري ال sport بخلاصه راه كيساعد في تعزيز الدورة الدموية وبالتالي تغذية البشرة. وحاجه اخرى اللي هي سنانك، ضروري يكونوا نقيين ومقادين وفي احسن صوره. so ها هو هادشي كامل بين يديك، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، راك تما.